عليكم السلام أحبتي، هذه الحلقة 251 من برنامجكم لحظات قرآنية، ونتحدث فيها عن الجهاد السني. الجهاد السني نقيض للجهاد الإسلامي. الجهاد الإسلامي سواء بالمال أو بالنفس هو للدفاع ولإقرار السلام. وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. هذا ما كان عليه خاتم النبيين حين كان قائدا للمدينة لأول دولة وربما آخر دولة إسلامية في ذلك الوقت. قريش دخلت في الإسلام قبيل موت النبي الإسلام لكي تتآمر، ولأن لها أعوانا يحيطون بالنبي من أعمدة قريش أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وطلحة وغيره وغيره، فهي مرتبة معهم الأول، مربطة الموضوع من الأول، ومجرد أن مات النبي تولى أبو بكر وبعدين عمر وبعدين عثمان إلى آخره، وهم الذين قاموا بالفتوحات ورفعوا راية الإسلام. يعني ومنهم ناس يعتبرون مجرمو حرب. في يعني خالد بن الوليد ده مجرم حرب ممن قتلهم، وكان بيقتل الناس يعني يحط دمائهم في الماء. يعني احنا يعني شرحنا هذا في كتابنا المسكوت عنه من تاريخ الخلفاء الراشدين. سار على نهج ما يسمون بالخلفاء الراشدين في الفتوحات الخلفاء الأمويون، وهم الذين وصلوا بفتوحاتهم إلى يعني مشارف الصين وشمال الهند شرقا، وبعدين جنوب فرنسا غربا. وكانوا يعتبرون أنفسهم هم مدى الإسلام، ولا يتناهون عن منكر يفعلونه. احنا هناخد ما جاء في حوادث سنة 98 وما فعله يزيد بن المهلب ابن أبي صفرة في منطقة جرجان وطبرستان في أواسط آسيا. كان معه 100,000 مقاتل سوى الموالي والمتطوعين، وجاء فنزل بدهستان فحاصرها ومنع عنهم المواد، فبعث إليه ملكهم: إني أريد أن أصالحك على أن تؤمنني على نفسي وأهل بيتي ومالي، وأدفع لك المدينة وما فيها وأهلها. يعني قعد حاصر الراجل لما جوعهم، قالوا طب خلاص ماشي هديكوا كل اللي انت عايزه. يعني ايه اللي جاب واحد من الجزيرة العربية عشان خاطر يروح المنطقة ديت هناك في أوسط آسيا ويقاتل الناس حاجة غريبة يعني، ويقول لك ان ده الإسلام. فصالحه ووفى له. أنا أقرأ ما يكتبه، يعني ما كتبه المؤرخون. يعني ابن الجوزي بينقل عن الطبري، ده كله كلام روايات موجودة، اللي عايز ينكرها هو حر. فصالحه ووفى له ودخل المدينة وأخذ ما كان فيها من الأموال والكنوز ومن السبي ما لا يحصى. يعني لم البنات والنسوان والعيال وخدهم سبي أرقى، النسوان يغتصبوهم والبنات يغتصبوهم إلى آخره. ولك وقتل 14,000 تركي صبرا. انت عارف يعني يقتله صبرا يعني ايه؟ يعني يسيبه ويرميه في حتة من غير أكل ومن غير شرب وتحت البرد لغاية لما يموت. أفظع أنواع القتل. يعني لما تقتله وتقطع راسه في دقيقة واحدة ما بيحسش وخلصت وانتهينا. لكن أن تتركه يعني ترميه لغاية لما يموت. يقول لك وقتل 14,000 تركي صبرا. ولما كتب ذلك بقى إلى سليمان بن عبد الملك، كتب يفتخر. وبعدين خرج حتى أتى جرجان، وقد كانوا يصالحون أهل الكوفة. يعني هي جرجان والمنطقة دي كانت تابعة لوالي الكوفة. والي الكوفة كان تبعه كل المناطق الشرقية ديت اللي هي في أوسط آسيا. فكانوا يصالحون أهل الكوفة على 100,000 و200,000 و300,000. وقد كانوا صالحوا سعيد بن العاص امتنعوا وكفروا. شوف بقى اللي يقول لك وكفر، يعني لما برام مش بيدوا الجزية يبقى كفار. مين الكافر هنا؟ مين المعتدي؟ المهم، فلم يأتي بعد سعيد إليهم أحد
فلما يأتي بعد سيدنا ومنعوا ذلك الطريق، يعني ابتدوا يحموا نفسهم وما يخلوش حد يخش إلا بإذنهم إلى آخره. فراح لهم يزيد بقى، يزيد بن أبي المهلب بن أبي صفرة، فاستقبلوه بالصلح، فاستخلف رجلا، ثم أنهم غدروا بجنده فقتلوا منهم ونقضوا العهد. شو بقى أقول لك، فأعطى الله اللي هو الأخ يزيد بن المهلب بن أبي صفرة، فأعطى الله عهدا لئن ظفر بهم لا يرفع عنهم السيف حتى يطحن بدمائهم ويختبز من ذلك الطحين. يعني مش هيسيبوا لغاية لما دمائهم تملأ النهر وياخدوا من النهر ديت ويخبزوا منه الطحين. فأعطى الله عهدا لئن ظفر بهم لا يرفع عنهم السيف حتى يطحن بدمائهم ويختبز من ذلك الطحين ويأكل. فنزل عليها 7 أشهر لا يقدر منهم على شيء ولا يعرف لهم مأتى إلا من وجه واحد، فكانوا يخرجون فيقاتلونهم ويرجعون إلى حصنهم. دول ناس يا اخوانا بيدافعوا عن بلادهم، مش تنسوا كده. دول ناس في بلادهم بيدافعوا عنها، وده جيش معتدي اللي هو جيش الأمويين اللي بيقول لك ده الإسلام. فكانوا يخرجون فيقاتلونهم ويرجعون إلى حصنهم، فدله رجل على طريق آخر يشرف عليهم. يعني واحد خان ودلهم على سكة، فبعث معه جندا ونهض هو لقتالهم فركبهم المسلمون فأعطوا بأيديهم، يعني استسلموا ونزلوا على حكمه. ايه اللي حصل بقى؟ فسبى ذراريهم، يعني خد كل العيال سبي، النساء والأطفال والبنات، وقتل مقاتليهم، الناس الرجال الشجعان اللي بيدافعوا عن بلدهم وعن عرضهم وعن بيوتهم، قتلهم وصلبهم على الشجر عن يمين الطريق ويساره. وقاد منهم، يعني جاب منهم، جر منهم 12,000 إلى الوادي فقتلوا فيه، فأجرى فيه دماءهم وأجرى فيه الماء وعليه أرحاء، فطحن واختبز وأكل. يعني بالتالي يعني بالتالي أكتر من اللي عمله هتلر. يعني أكتر، هو طبيعي أكتر من، يعني هتلر فيما فعله من فظائع، وهو يعني كان مجنون، لأنه لم يقل في يوم من الأيام أن أنا بعمل كده باسم ربنا أو باسم دين ربنا. لكن ده بيعتبر أولئك الناس الذين يعيشون في بلادهم آمنين، بيعتبرهم كفرة وبيستحل دمائهم ويروح لهم كده شغل بلطجة إلى آخره، وإذا مش دفعوا لا أخذوا، ويقول لك إن هم مش عارف إيه. ده يعني لما أقول لك الإسلام انتشر بالسيف، هم قصدهم على الحاجات دي. احنا قلنا في حلقة سابقة أن الإسلام انتشر في الجزيرة العربية بالسلام وبالحرية الدينية، لكنها قريش التي نشرت الكفر بالإسلام. كتب سليمان بقى، كتب يزيد إلى سليمان بن عبد الملك الخليفة الأموي: بسم الله الرحمن الرحيم، أما بعد، فإن الله تعالى ذكره قد فتح لأمير المؤمنين فتحا عظيما وصنع المسلمين أحسن الصنع، فلربنا الحمد على نعمه وإحسانه، وأظهر فيه خلافة أمير المؤمنين على جرجان وطبرستان، إلى آخره إلى آخره إلى آخره إلى آخره. ده كله بقى بيجعل إن ده دين وإن ده هو الإسلام. وأنا مش عايز أقرأ بقية الكلام، لكن هو أهم شيء إن هو بيقول لك في الرسالة بتاعته: إن صار عندي من خمس ما أفاء الله عز وجل على المسلمين بعد صار لكل ذي حقه من الفيء والغنيمة 7,000 ألف. يعني بعد لما قسم الأربع أخماس الغنائم على الجنود، الخمس اللي هو بروح للخليفة كان قيمته 7 مليون، 7,000 ألف، وده من مدينة واحدة. أرأيتم كيف أن تاريخ من يسمون بالمسلمين من حتى القرن الأول الهجري، ونحن الآن يعني الموضوع ده كان في سنة 98، يعني يخالف الإسلام 100%. يعني ينبغي أن ننظر إلى الخلف بغضب، وأن نبرئ الإسلام مما فعله أولئك المسلمون. أهلا بكم أحبتي في برنامجكم لحظات قرآنية، وفي
قناة أهل القرآن وفي موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بشير ولايك. وعليكم السلام.